شاء الله today we are going to explain unit 15. إن شاء الله النهارده هنشرح في الوحدة ال 15. Lesson 1 and lesson 2. الدرس الأول والدرس الثاني. طيب. اليونت بتاعنا عنوانها our title today، العنوان بتاعنا النهارده اسمه our earth، يعني كوكبنا الأرضي أو كرتنا الأرضية. اوكي؟ lesson 1 الدرس الأول. It's a reading lesson، وده يا شباب طبعا درس قراءة. عنوان النهارده global warming، يعني الاحتباس الحراري. اوكي؟ طيب عندنا نص قراءة يا شباب. Let's read، هيا نقرأه. طيب بيقول لنا the atmosphere is the air around the earth. بيقول لنا الغلاف الجوي هو الهواء المحيط بالكرة الأرضية. طيب this contains different gases. النقطة رقم 2 يا شباب دي هنكتب فيها كلمة gases، يعني غازات. بيقول لنا هذا اللي هو الغلاف الجوي يعني يحتوي على غازات مختلفة. One of these is carbon dioxide. يبقى النقطة رقم 3 يا شباب هنكتب فيها كلمة carbon dioxide. Carbon dioxide يعني غاز ثاني أكسيد الكربون. واحد من تلك الغازات هو غاز ثاني أكسيد الكربون. Although it is a natural gas، على الرغم ان غاز ثاني اكسيد الكربون ده يا شباب غاز طبيعي، بيقول لنا عنه ايه بقى؟ It can also be caused by pollution، الا ان ممكن الغاز ده ينتج من التلوث. طيب نتابع الجزء اللي بعده. بيقول لنا ايه؟ pollution يعني ايه؟ يعني التلوث. ماله بقى؟ from cars and factories. بيقول لنا التلوث من السيارات والمصانع. يبقى النقطة رقم 4 هنكتب فيها كلمة factories. factories يعني مصانع، كلكم عارفينها. طيب التلوث اللي من السيارات والمصانع produces extra carbon dioxide، يعني بينتج ماشي غاز ثاني اكسيد الكربون بشكل اضافي. اكسترا يعني اضافي، يعني حاجه اضافيه. اوكي؟ This is a problem، ودي طبعا مشكله. طيب if there is too much carbon dioxide in the atmosphere، بيقول لنا لو في غاز ثاني اكسيد الكربون في طبقه الغلاف الجوي بشكل كبير، بيقول لنا ايه اللي هيحصل؟ the temperature on the earth will increase. إن درجة الحرارة temperature يعني درجة الحرارة on the earth على كوكب الأرض بتاعنا will increase سوف تزداد. الفعل increase الفعل يزداد. اوكي؟ This is called global warming. وعملية ازدياد الحرارة أو الاحتباس الحراري ده احنا بنقول عليها عملية ازدياد الحرارة دي احنا بنقول عليها مصطلح الاحتباس الحراري اللي هو global warming. طيب بيكمل لنا النص وبيقول لنا if the earth gets hotter، okay، the ice on the Arctic and Antarctica will melt more quickly. بيقول لنا لو الأرض أصبحت حرارتها مزدادة أو ازدادت بشكل أكتر، بيقول لنا إن الجليد أو التلج اللي في القطب الشمالي والقارة القطبية الجنوبية سوف يذوب بشكل أسرع. طيب the sea will get higher and this will cause floods. وطبعا السي اللي هو مستوى البحر مستوى المياه في البحر سوف تزداد، وده هيسبب طبعا floods يعني فيضانات. طيب dry places will become deserts، وطبعا الاماكن الجافه هتصبح صحاري. if these places become deserts، ولو الاماكن دي اصبحت صحاري ايه اللي هينتج بقى؟ crops will not be able to grow، المحاصيل لن تكون قادرة على النمو. طيب if we don't have crops، لو مش هيكون عندنا محاصيل ايه اللي هينتج؟ لو ما عندناش محاصيل في الفود للطعام it will become very difficult for us to live، هيكون من الصعب علينا جدا ان احنا نعيش. طيب so what can we do about the problem؟ طب ماذا بوسعنا ان نفعل بشأن هذه المشكلة؟ بيقول لنا first we need to plant more
في البداية first يعني في البداية أو أولا نحن في حاجة إلى زراعة المزيد من الأشجار. كلمة plant يعني الفعل يزرع وبتيجي بمعنى النبات، بس هنا معناها الفعل يزرع. طيب وبيقول لنا because these breathe in carbon dioxide، لأن طبعا الأشجار وكل النباتات بتتنفس غاز ثاني أكسيد الكربون. طيب we are getting down too many trees. طبعا احنا بيقول لنا احنا بنقطع الكثير من الأشجار. we also need to find، في الجزء رقم 5 هنكتب ايه؟ كلمة fuels. يبقى we also need to find the fuels، يجب أن نكتشف أنواع وقود that cause less pollution، اللي بتنتج تلوث أقل. يعني احنا لازم ندور على أنواع وقود تنتج لنا تلوث أقل. طيب عندنا يا شباب new words، كلمات جديدة. الكلمات الجديدة اللي هي من النص أصلا كلمة atmosphere يعني الغلاف الجوي، كلمة جاز يعني غاز وجماعة طبعا جازز غازات، كربون دايوكسيد اللي هو غاز ثاني أكسيد الكربون، أكسجين اللي هو الأكسجين، بلوت الفعل يلوث، في طبعا كلكم عارفين إن في يعني verb يعني فعل، الفعل يلوث، pollution يعني التلوث ذات نفسه وده اسم، temperature يعني درجة الحرارة، global warming الاحتباس الحراري، melt الفعل يذوب، breathe اللي هو الفعل يتنفس، وbreath اللي هو نفس، ونفرق بين الفعل والاسم. environment يعني البيئة، contain الفعل يحتوي، increase الفعل يزداد، وعكسه decrease الفعل يقلل أو reduce برضه يعني يقلل. plant قلنا plant يعني الفعل يزرع أو نبات. pass الفعل pass الفعل ايه؟ يجتاز. arctic اللي هو القطب الشمالي. طيب بعد كده now let's talk about a language notes، ملحوظة لغوية. عندنا هنا ملحوظة لغوية يا شباب بيقول لنا one of يعني كلمة واحد من، وبعد كده نجيب بعدها plural noun اسم جمع، وممكن نجيب بعد كده ايه؟ بنجيب بعد كده singular verb يعني الفعل المفرد، يعني بجيب بقول ايه؟ واحد من وبعد كده اسم ايه؟ جمع وبعد كده الفعل بتاعي المفرد. على سبيل المثال for example one of my hobbies is playing tennis، واحدة من هواياتي هي لعب التنس. وركز ان كلمة hobbies كلمة جمع، بس خدت ايه؟ خدت الفعل المفرد لان الاصل اصلا يعتبر الفاعل بتاعي one. طيب here I have a question for you. هنا أنا عندي سؤال لكم يا شباب. السؤال ده read and correct، اقرأ وصوب الخطأ. السؤال الأول بيقول لنا إيه؟ bring me some snow from the fridge، يعني أحضر لي بعض من الثلج من الثلاجة. طيب أنا عندي هنا بقول لك إن كلمة snow خطأ. طيب حد عارف يا شباب إيه الصواب بتاعها؟ صح برافو، الصواب بتاعها هو كلمة ice، لأن كلمة سنو يا مستر أنت بتقصد بيه الجليد اللي هو بينزل من السماء، يبقى أول تصحيح هنا هنكتب كلمة ice. طيب رقم 2 one of my friends are ill. ده لسه فوق يا مستر، ده أنت بتقول لي one of وبعد كده هتجيب الاسم الجمع بتاعك، يبقى لازم الفعل يكون مفرد، يبقى أنا المفروض الإجابة الصحيحة one of my friends is وليس are. طيب آخر حاجة we have to breathe in a clean air، يجب أن نستنشق هواء نظيفا. طبعا breath ده غلط، breath يعني نفس، المفروض تستبدل بالفعل breathe اللي هو بإضافة الإي يعني. طيب let's talk about the second lesson. هنتكلم عن الدرس الثاني يا شباب دلوقتي، والدرس الثاني طبعا grammar، درس قواعد. طيب now we are going to talk about the first conditional. هنتكلم عن الحالة الشرطية الأولى من if، وطبعا كلنا عارفين إن كلمة if معناها إذا أو لو. أنا بقول لك هنا إن الفورم الشكل بتاعنا، ولا قبل الشكل تعالى نتكلم عن الاستخدام. أنا بقول لك we use the first conditional، بنستخدم الحالة الشرطية الأولى. طب في إيه يا مستر؟
to talk about things that we think will probably happen in the future. بنستخدم الحالة الشرطية الأولى عشان نتكلم عن الأشياء اللي احنا معتقدين إن هي ممكن تحصل في المستقبل. طيب الفور الشكل بتاعنا. بصوا يا شباب، أنا لما بتكلم عن بتكلم عن ممكن تكون في الأول في أول from the very beginning، بتكون في البداية جدا أو من البداية بتكون هي موضوعة في أول الجملة، وممكن تكون دي في وسط الجملة. طيب لو في نص، لو في أول الجملة بيكون الشكل بتاعنا إزاي؟ بيكون وبعد كده تجيب subject بتاعك الفاعل بتاعك، وطبعا present simple المضارع البسيط، وبعد كده كوما وسبجكت تاني وويل او won't، وبعد كده الانفينيتيف. ماشي؟ طبعا كلنا يا شباب عارفين المضارع البسيط ده انا بقصد بيه لو الفاعل بتاعي او يو او وي او زي، او لو حتى الفاعل بتاعي اسم جمع، طبعا كل المجموعه دي بتاخد الفعل في المصدر. اما لو كان الفاعل بتاعي هي او شي او ات او الاسم مفرد، لازم الفاعل بتاعي يكون نهايته لا اما اي اس لا اما اي اس لا اما اس، وطبعا احنا اتكلمنا في الموضوع ده كتير. طيب انا I gave you an example here، اديتك انا مثال هنا، قلت لك if you study hard، لو انت ذاكرت بجد. ادي يا جماعه الشطر الاول من الجمله، study ده في المضارع البسيط، وطبعا الفعل في المصدر عشان قبله الضمير you. if you study hard لو انت ذاكرت بجد. طيب النتيجه يا مستر you will get high marks، سوف تحصل على درجات عاليه. وطبعا عندنا الشطر الثاني من الجمله مستقبل، طبعا مستقبل will والمصدر او won't والمصدر، بس احنا هنا بنستخدم كلمه will في المثال بتاعنا. طيب second example، the second example المثال الثاني، if it is windy tomorrow، لو الجو عاصف غدا. if it is windy tomorrow. حد يقول لي جبت is دي منين يا مستر؟ اقول لك بكل بساطه يا حبيبي، لما بنتكلم عن verb to be، اوكي، الفعل يكون، احنا بنتكلم عنه في المضارع البسيط verb to be تصريفه في المضارع البسيط لا اما am لا اما is لا اما are، وطبعا it بتاخد is. فانا قلت لك if it is windy tomorrow، لو الجو عاصف غدا. I won't go to the club، انا لن اذهب الى النادي. طب يا مستر لو كانت if في وسط الجمله، لو كانت if في وسط الجمله يا شباب بكل بساطه انا بقول لك ها المستقبل البسيط، اوكي، حطه في الاول خالص. يعني انت بدل ما انت كنت بتقول لي اف وفاعل ومضارع بسيط وبتكمل كلامك، لا قول لي الاول هات يا مستر فاعل، وبعد كده ويل او وونت، ويل او ايه او وونت، وطبعا ويل او وونت بيجي بعدهم الفعل في المصدر، وبعد كده يا مستر حط اف، وبعد اف هات فاعل والمضارع البسيط بتاعك. أنا بقول لك هنا علي will catch the bus، علي سوف يلحق بالأتوبيس، سوف يركب الأتوبيس. if he hurries، لو هو أسرع. بص يا شباب معايا، أدي if في النص، if في الوسط، في وسط الجملة. جه قبلها إيه؟ مستقبل البسيط، ماشي، اللي هو will والمصدر، وجي بعدها مضارع البسيط اللي هو he والإيه؟ والفعل هنا طبعا مضاف له آخره IES، اللي هي المثال تاني علي will catch the bus، علي سوف يركب الأتوبيس. if he hurries يعني لو هو أسرع. another example مثال آخر، I will become happy، سوف أصبح سعيد، سوف أكون سعيد. if you come لو أتيت. أوكي، طبعا الشطر الأول أهو مستقبل بسيط اللي هي will والفعل في المصدر، بعد كده بعد if عندي فاعل ومضارع بسيط. طيب let's move to another thing. Now يا مستر دلوقتي we are going to talk about questions، هنتكلم عن الأسئلة، وطبعا كلكم عارفين إن الأسئلة نوعين، لا إما yes no questions يعني لا إما WH questions. طيب هنبدأ الأول بالأسئلة اللي هي yes no questions، الأسئلة اللي بهل. طبعا يا مستر عشان أنت تعمل سؤال، هتعمل السؤال هيبقى نظامه عندك إزاي أو الشكل بتاعه عندك إزاي؟ أنا بقول لك يا حبيبي ابدأ لي بويل، ابدأ بويل، ما تنساش كلام، ابدأ بويل، وبعد ويل يا مستر هات الفاعل بتاعك، وبعد الفاعل حط لي الفعل في المصدر. ماشي معايا كده؟ يبقى انا ويل وفاعل وفعل في المصدر. بعد كده هات لي يا حبيبي اف، وبعد اف هات لي الفاعل والمضارع البسيط بتاعك. مثلا على سبيل المثال
We have an example here. عندنا مثال يا شباب. Will you come if he invites you؟ هل سوف تأتي إذا دعاك؟ تاني يا شباب. Will you أدي will وأدي الفاعل. Come أدي الفعل في المصدر. If he invites you لو هو دعاك، هل هتيجي لو هو دعاك؟ طبعا سؤال بهل يعني سؤال اجابته بيس اور نو، سؤال اجابته بسيطه جدا. لو انا فعلا هروح اقول yes I will او no I won't، انا لن اسال. طيب انتقل لنقطه مختلفه اللي هي ال WH questions، اسئله WH اللي هو السؤال بكلمه من كلمات الاستفهام. أنا بقول لك يا حبيبي ابدأ لي بquestion word بكلمة من كلمات الاستفهام، وبعد كده هتمشي نفس صيغة السؤال بهل اللي هي will فعل في المصدر، وبعد كده بعد الفعل في المصدر هتجيب if والفاعل والمضارع البسيط. أوكي؟ طيب أهو يبقى أنا هبدأ بquestion word كلمة استفهام يا شباب، وبعد كده will وفاعل ومصدر، وبعد كده if وفاعل والمضارع البسيط بتاعنا. مثلا we have an example here. عندنا مثال هنا يا شباب. بقول لك what will you do؟ يعني ماذا ستفعل؟ if it is too hot tomorrow. ماذا ستفعل إذا كان الجو حارا غدا؟ هتعمل إيه لو الجو حار غدا؟ مرة ثانية. what will you do if it is too hot tomorrow؟ هتعمل إيه لو الجو حار جدا غدا؟ أنا بجاوب هنا بقول I will stay at home. سوف أظل في المنزل. وهنا بننتهي من شرح الدرس الأول والثاني. بشكركم طلابي لحسن الاستماع، وإن شاء الله نلتقي في درس آخر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.